في غاد ماسورتين. يلا نمشي، خذ افتحوا. خلص بدي انا اعيش هنا. يا بموت يا بحيا يا بقصفوني كمان مرة، يقصفوني كمان مرة يا اخي، يقصفوني. أواعي هذا، هيا أواعي، هيا بنطلون الجينز تبع العيد كله راح، كله تمرمط فيش. هيا شو هذا؟ بنطلون العيد هيو فيش. دمرونا وهدوا حيلنا حتى لغاية هالقيته، والله ما في معنويات ولا في نيلة، جسمنا كله صار مدمر يا لطيف. الحمد لله، الحمد لله على حال كله. كم حرب حضرت؟ ثلاث حروب هالوقت. وإيش اللي عندي هم أصلا؟ أنا إنسان مش مؤطر ولا مسيس، بلا حماس بلا فاتح بلا نيلة بلا جبهة بلا كله. أنا أصلا وأنا شاب ما كنتش أؤمن بكل هالتنظيمات. ليش؟ لأن هالوقت يقصفوا بيتي. رجعونا على الخير.